المهم لحقنا فيو، لحقنا الواحد. هي شكون وقفت لك؟ واحد. واحد السيد لمن يشبه؟ بيئة بيئة. لمن يشبه هضري؟ بابا. لمن يشبه؟ البابا. راحوا direct نعاون حطوا شنو عطاها. المهم غير لحقنا بعثونا شوفور تاع hôtel AZ Grand Oran، و vraiment كان l'accueil بزاف بزاف هايل. رحنا جوزنا واحد ال séjour بزاف بزاف شباب، نخليكم تشوفوا تتمتعوا معنا في les journées هادو. Ça c'est VIP. هنايا غير لحقنا l'hôtel داروا لنا هاد les passes تاع VIP، donc باش نقدروا ندوروا bien في l'hôtel وعندنا l'accès لكل شيء. لحقنا وطلعنا directement les chambres، نخليكم تشوفوا وتمتعوا تاني ب les chambres اللي بزاف بزاف شابين، ونخليكم تاني تشوفوا واش درنا. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox.